هما البنات انا رايحين نديرو معاكم اليوم مرشوش الدقيق، la farine un bol comme ça، la farine un bol comme ça، un bol et demi، والسميده et demi bol، الخماره هي juste un petit peu، هي un petit peu، voilà. نديرو فيها الزيت، deux, trois. 3 cuillères. 3 cuillères d'huile. 3 cuillères de زيت. Après, نكمصا بسم الله على بركة الله. اليوم راح نديرو معاكم السلام عليكم البنات، سمحوا لي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين اميماتكم، وليداتكم، اهلياتكم؟ كاع لاباس عليكم البنات؟ voilà، نديرو معاكم اليوم مرشوش. ما تخلوش، ما ديروش يابس، ما ديروش طري، ويجي يابس شوية باش يجي مرق. voilà voilà البنات. نبدلكو غير شوية، دلكو شوية وديروه، دلكوه الصباح وخلوه ي reposer روحو tranquille، يدلك غير وحدو. هكا هي تحبس. voilà، تخلي reposer وبعد نرجعو ندلكوه. دوك نوريكم، نديرو معاكم، ديرو اللحم parce que انا ولادي ما ياكلوليش la sauce تاع الدجاج. ندير معاكم اللحم كيلو تاع بصل نقسمو على جوج خطرات. نديرو، درت هنا دجاجه، دجاجه قسمتها على زوج. البصل هنا هاني دخل الدجاج. نص كاس الزيت، la même chose. نجيب الحمص، veau poulet. Voilà le veau, la sauce. Non. Pas de salade. نديرو Combien بديك الحمص. Avec lui. Avec lui. الحمص انا نديرو بالحمص. علبة نص بغيتها. انا لا راس الحانوت غير مكويه. تحميره بابريكا. Paprika, voilà. ما عنديش سكنجبير البيض. Curcuma. كركمة. كركمة. زعتر. فلفل الكحل. Poivre. Poivre. Voilà, خليه ينقلع. نديرو عجينه. Une cuillère. لا لا لا. Curry. Curry. Voilà. On finit. ياه. خمرت عليه ما زيدتش. خمرت على الخبز. شنو عليه خمرت عليه؟ الخبز الخبز. وتاع الخبز juste نص et demi petit peu, pas beaucoup. عندنا في الطابلو. واه ما نديروش بزاف خمرات باش خلوه ي reposer، من خلوه ي reposer من الصباح حتى للمديل باش تخرجوه. ما ديروش الخماره، ما ديروش فيه الخماره. وإلا بغيتو عند ساعة تخرجوه ديروا غير شوية خمارة. Voilà ال poulet est-ce que حنايا نبغيو تاع الدجاج، بصح ولادي ما يبغوش ياكلو السبيه تاع الدجاج. ندير لهم البو، ندير لهم نتعب على واش خطرات. Voilà المشاهدين. Voilà هذه هي هكا. انا ما نديرش فيها العدس، ما تعجبنيش مع العدس. حنا نديرو الطرقه تاعنا. الواحد يعرف كيف يدير. Voilà هيا ندير دوك نمرقو. هكا. نقلبوها خلاص. لا خلط خليها تخمر بصح، خليها طيب. مازال الدجاج ما تقلاش شوية، الدجاج ما تقلا، كنبصلو كاع. ان شاء الله ديروها تعجبكم البنات، فيها شوية تماره بصح نصبروا لها. واحد وحده يليقوا زوج المرشوش يديروا زوج، كاين اللي يقول لها واحد يقول لها واحد داخل واحد يخبز المسمن، واحد على غالب لاصوص. هي انا ما عنديش ندير المسمن، لا غالب ندير فيها الماء، ما نعرفش شنو كندير. فوالا خليهم يطيبوا ان شاء الله البنات، يعجبكم وديروها تعجبكم ان شاء الله. voilà ها تعرفوا كاع ديروا مسمن، شكون كاع الناس راهم يعرفوا يديروا مسمن. voilà خلوهم يطيبوا دروك. نجيب لي على هيلو، خلوهم يطيبوا. نرجعوا ندلكو السمن تاعنا. بسم الله. شوية نطلقوه، شوية نزيدو له شوية ماء. ندلكو غير شوية، وبعدين نديرو لي فين، نديرو تحطوه ونخلوه خلوه يغوبوزي روحو. ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا اخبار، قولوا لي. كوزينه فيها التعب البنات، فيها التعب بزاف. voilà نرجع معكم البنات. voilà البنات خلوه ي reposer هكا، ديرو هنا خلوه ي reposer، ومن بعد نقطعوه بيزات بيزات، ديرو لي فين خلوه ي reposer روحه. voilà ومن بعد نرجع معكم. voilà ديرو هكا بيزات هكا البنات. هكا ال congélateur. تنساونيش البنات المشاهدين، الله يعطيكم صحاحيكم، الله يعطيكم واش راكم متمنيين. راكم مطلعين كل واحد، نتوما عندكم مقلوبكم شابين، يعطيكم صحاحيكم، يجعل ربي يكون معكم، الله يجعل يستر لكم وليداتكم اهلياتكم، امين، كاع مع عندكم ان شاء الله يا ربي. الله يجعل ربي يرزقكم ويحفظكم، يعطيكم واش راكم متمنيين ان شاء الله، امين رب العالمين. جيبي الفيل، نجيب الفيل ونخليها كيف ي reposer، ومن بعد نكمل بعد نخرج معاكم ان شاء الله. voilà فيل ما يضربوش الريال بالبرد. Voilà, laisse-les reposer ici. Après نرجع معكم، laisse-les reposer un petit peu, après نرجع. Voilà البنات، وحده وحده. باقي voilà هكا نديرولو هكا وحده فوق وحده. الا كملت كاع المسمن تاعو. غير واحد شمن. نقعد هنايا وتجيبي. لا لا. هاي. دورها دورها طبت. هات. مزيان. ماشي. On revient avec vous. Voilà. Une sur l'autre à la table. مازلت ما خليتوش بصراحه، هي عذب فيا، مازال ما غوبوزاش روحها. هي ترخم. مازال ما غوبوزاش. غير الزيت بالزيت، نخبزو غير بالزيت المرشوش. هذا c'est الماكلة excellent. بالليديه من proposer ما يتقطع لكم والو البنات، facile. وحده على وحده، تقطي بهذيك تقلبوا ديك وزيدوا الاخرى، غير هكا جوج كلات. ماشي الا كاع كملت المسمن تاعكم. ان شاء الله ديروها يعجبكم. عجباني انت. ياه. عجباني. مين؟ من هكا جوج كنلف. غادي ندير وحده وعاد نرجع معكم. نخاف لا يجي الفيديو يجيكم طويل. السلام اللي نقطعو. 20 minutes. يا 20 minutes. واش عندي؟ ندير معكم غير دي وحده البنات، اما الفيديو يجيكم طويل وتملوا وعنصعب طفوا. Abonnez روحكم. Abonnez-vous البنات، abonnez-vous. راني قارعه، راني غير نقارع. طلعونا un شوية les abonnés. Voilà انا تتعرى شوية، كبرت قريب شوية بشوية. طلعنا ل 200. ما شاء الله يا ربي. مازالنا 4 على 200. ما شاء الله المشاهدين ما يسمحوش فينا. ان شاء الله راني عارفين بلي ما تسمحوش فينا المشاهدين. هكا ديروا جوج كتكملوا كاع داك المسمن تاعكم. انا 30. ديروا وحده ل انا 30 واحد 30 abonnés قاونا. واحد قد مزيان مزيان. يخلصوهمش غير الا وصلت 1000 abonnés. قول à partir de combien تخلصوا انتم؟ مانيش عارفه شكون اللي غلط. قول لهم. مانيش عارفه على شحال يخلصوا، ما رانيش عارفه. Voilà, à partir de combien d'abonnés باش يخلصوكم على la vidéo تاعكم؟ مانيش عارفه والله. قول لهم le premier خلصه à partir de combien؟ قول لهم. شي bon. ها قول لهم. انا نهضر في بلاصه مرتي. يا راهي لا والله شوف سمعونا. انا نحوس والله je cherche à comprendre à partir de combien d'abonnés on commence à toucher sur notre première vidéo. À partir de combien? Vous nous dites, je sais pas. Il y en a qui disent 1000 abonnés, il y en a qui disent moins, il y en a qui disent ils touchent 20 centimes par vidéo. Je voudrais juste savoir, s'il vous plaît les abonnés, si vous nous aimez bien, juste vous les expliquer, c'est à partir de combien d'abonnés on commence à toucher des sous. Juste savoir, c'est tout. Et nous, comme on vient juste de créer notre chaîne, il y a pas, on va dire, il y a presque un an déjà. Alors on voudrait savoir quand est-ce qu'on commence à toucher sur les premières vidéos. S'il vous plaît, essayez de nous envoyer des commentaires si vous voyez ce message-là. Voilà. Et comme ça, et puis n'hésitez pas à nous envoyer des commentaires pour savoir qu'est-ce que vous voulez de nouveau, tout ce que vous voulez, on vous le fait. Là, on fait le manchoche, on a fait tchoukchouka, on a fait plein de trucs. Pour rentrer dans la chaîne Om Mohamed, vous allez voir toutes les vidéos qu'on a fait. Ma femme et moi. Voilà. Et puis merci beaucoup. Inch'Allah, tout le monde يطلعونا المشاهدين. تحياتي للمشاهدين، تحياتي اليوتيوب، تحياتي للعالم كامل. امين. امين يا رب العالمين. هكا نديرو جوج كنفينو كاع مسمن وحده فوق وحده. وان شاء الله ونرجع معكم البنات. Ça fait une tonne. Voilà, دير كاع مسمن. Bon, allez, on revient avec vous parce que la vidéo elle est longue. Voilà, طويل عليكم شويه. Voilà البنات يجي على هكا قاعد يطير غير وحده قاعد. شوف هكا.